البداية عظم الله أجورنا وأجوركم باستشهاد أبي الأحرار الإمام الحسين عليه السلام. إضافة إلى التطبير، ما أعتقد أنه أنا كلش أخاف من الدم، والله العظيم كلش أخاف من الدم وعندي فوبيا من عنده. بس بالتطبير كل شيء يختلف، كلش يختلف بالتطبير. يعني من عمره سنة، شفت سنة وشوية وأقل همين، إلى عمره 70 سنة، رجال كلش كبير يطبرون. بس هي لا بكمية الدم ولا بكمية عدد الطبرات ولا انت من فوق لي جوا سابح بالدم ولا ما لها علاقة، ما لها علاقة، كلش ما لها علاقة. ثلاث طبرات نذر، تبوس ايدك وجه وقفه وثمال تروح لبيتكم. هاي اللي اسوي اني، واتمنى يعني والله اللي موجود في العراق على عيني وعلى راسي. راح مثل ذاك محرم، انا ثاني سنة اطبر ذاك محرم، يعني السعوديين، الخلايجه، اللي هو الخليجيين كلهم بصورة عامة ما خلوا شيء ما حكوا وسبوا غلط وشتم. اتمنى يعني انا.